Donc غادي نعاودو من جديد باش نفهمو اكثر. غادي نديرو create campaign. دابا غادي نكري واحد ال campaign اللي هي شبه حقيقيه، ما غاديش نبيبليوها ولكن غادي نتبعو يعني les étapes وحده وحده باش نفهمو. اول حاجة غادي نشرحو بعدا هاد النافذة هادي وهذا الشيء اللي كاين هنا كامل، علاش كيصلح هاد الشيء. بالنسبة لل awareness، هذه ال mise à jour جديدة ديال الفيسبوك لان كانت مختلفة على هذا الشكل. كانوا عندنا بزاف ديال الاستهدافات هنايا او les targets. دابا كل كتلقى هنايا مثلا غادي نسيليكسيونيو هذه، كتلقى هاد ال awareness جمعوا فيها تقريبا اربعة ديال les targets هنايا من بعد ما كانوا كل وحده بوحده. بالنسبة لل traffic عاوتاني كتلقاهم جمعوا فيها هنا بزاف، ال engagement اللي كل حاجة يعني حاولوا يختصروا داك الشيء. Voilà. قلنا بالنسبة لل awareness، الا كنتي يعني عندك واحد ال business local وبغيتي دير له واحد الموقع مثلا وتطلق حمله اعلانية لل reach او الوصول، او لا تعرف بال brand ديالك، ولا دير فيديو مثلا الناس يشوفوا الفيديو ديالك، ولا هنا store location awareness او لا تعرفهم بالخريطه، تطلق واحد الحملة اعلانية بالخريطة كما غادي نشوفوا من بعد. غادي نديروا واحد المثال على ذلك. هنا مثلا عندك كافي ولا restaurant ولا شي حاجة يعني local، بغيتي توري للناس تقول لهم انا كاين في هذا الشارع الفلاني، هنا غادي دير واحد الحملة اعلانية غادي تارجيتيو فيهم او لا تارجيتي غير داك المنطقة اللي انت فيها ولا داك الشارع على حسب انت شنو باغي من الاستهداف ديالك. هنا ال traffic بالنسبة للناس اللي كيكريو مدونات ولا WordPress، كيبغيو يجيبوا ال traffic للموقع ديالهم. كاين link clicks، الا بغيتي يعني تخلص فيسبوك يجيب لك ال link clicks، landing page view يشوفوا لك يعني ال landing او صفحة الهبوط ديالك. وهنا لا بغيتي يتواصلوا معك بميسنجر ولا بالواتساب، مثلا يديروا واحد ال review ولا على حسب انت شنو باغي من la campagne. عاوتاني ال engagement، مثلا بغيتي طلقتي واحد ال produit جديد وبغيتي تعرف الراي ديال الناس، يتواصلوا معك في الانستغرام، في الميسنجر، في تطلق video views، post engagement يعني les كومونتيرات، وال conversion مثلا الا بغيتي تبيع مباشرة بال purchase. هنايا بالنسبة لل lead ال prospect يعني الناس المحتملين انهم يشريو، سواء كنديروا ال instant form يعني كنعطيوهم واحد ال form يعمروها مباشرة وكنتواصلوا معاهم باش ناكدوا داكشي اللي بغينا نبيعوا ليهم. مثلا كاين الميسنجر، كاين ال conversion عاوتانيه، وكاين ال call يعني الا بغيتي دير رقم الهاتف ويتصلوا بك. بالنسبة لل app promotion، الناس اللي كيخدموا ال reskin ولا في ال App Store ولا في ال Play Store، يعني غادي يجيبوا ال install les applications ديالهم ولا يديروا واحد الاكشن في هاد l'application كيستخدموا هادي. بالنسبة لهادي كانت سميتها déjà ال conversion او ال purchase، دابا سموها ال sale وجمعوا فيها بزاف ديال الحوايج، جمعوا فيها ال conversion وال catalog sales يعني كتالوج المبيعات والميسنجر والواتساب وال call ايضا. Donc كانت هذه اطلالة خفيفة يعني غير باش تفهموا هاد les targets علاش كيخدموا. Donc من بعد حنا الاغلبية ديال الناس دابا هما اللي كيخدموا، اللي كيديروا التجارة الالكترونية كيخدموا بال lead. Voilà، كنديروا continue. هنا الا درنا هاد tailor lead campaign ما غادي يحذف لك بزاف ديال الاختيارات في ال ad set. ملي كتكون كتارجيتي كيتكلف بهم الروبو ديال ال algorithme. حنا غادي نخدموا manuel باش هكا نحدوا ال target ديالنا على حساب داكشي اللي باغيين. Voilà، غادي نديرو continue. اذا هذه هي الواجهة. اول حاجة غادي نكتبو هنايا شنو غادي نطلقوا في هذا ال produit ديالنا. مثلا حنا غادي نخدموا على مثلا نديرو ال hachoir. غادي تخدم على ال produit اللي باغي، مثلا ال lead، حنا درنا ال lead غادي نعطيوها واحد. Voilà، اولا غادي نديرو test مثلا، اول مرة غادي نتيستيو هاد ال produit، غادي نديرو له test على هاد الشكل هذا. Voilà، لتحت ما غنديرو حتى شي حاجه. Pardon، في ال campaign هنايا غادي نديرو مثلا hachoir. وهنا غنديرو test. Voilà، نديرو ال lead. Voilà، غادي نكابيو هادي contrôle C باش غادي نحتاجوها، ما نبقاش كل مرة كنكتبوها. وغادي ننزلو لهنا، هادو كاينه ال A/B test. مثلا الا عندنا جوج الفيديوهات ولا جوج تصاور ولا جوج ديال ال campaign ديال ال ad set، وبغينا نشوفو ديال جوج ال créatives عفوا، وبغينا نشوفوا انية اللي خدامه، كنعطيو للروبو هو اللي يتكلف لينا، حنا ما غاديش نخدموا بها. كاين هذا ال advantage campaign budget، حتى هي كنخدموا بزاف les créatives، كنظن maximum كيعطيونا ثلاثة ديال ال créatives اللي نحطوهم في ال ads، والفيسبوك هو اللي كيفرق لينا داك ال budget. كما كتلاحظوا غادي نعطيكم اطلال عليها. الى اكتيفينا هذه شنو غادي يعطينا لتحت؟ اننا نختاروا ال budget في ال campaign، يعني كنحطوا لهاد ال campaign ال budget كامل هنايا، وهو غادي يوزعها على les ad sets اللي عندنا كامل. بعكس الى حيدنا هادي، غادي ال budget غادي نتحكموا فيه في ال ad set هنايا ماشي في ال campaign، يعني كل ad set غنعطيوها budget اللي بغينا حنايا. مثلا يكون عندنا بزاف les ad sets هنايا، كل وحده غادي نعطيوها على حسب اللي كنشوفوه حنا مثلا خدام لينا. هنا في ال campaign كيتسمى كان سميتها CBO، دابا ولات advanced campaign budget، يعني كت اوبتيميزي لنا ال campaign على حسب الاعلان ديالنا، اللي خدام هو اللي كيعطيه budget كثر، واللي كيبان له ما كيجيبش المبيعات مزيان ولا ما كيطلعش في ال reach مزيان ما كينقص ليه من ال budget. Voilà، حنا دابا غادي نخدمو غير بال ABO. هنا غنديرو next باش ندوزو دابا ال ad set ديالنا. كما الا تذكرتوا معايا كنا درنا copie لهاد le nom هذا، غادي نديرو له contrôle V، يعني hachoir test بال lead. هنايا غادي نهبطو لتحت، هنا غادي نديرو ال target. اول حاجة الا كنا كنخدمو بال website، يعني الاغلبية ديال الناس اللي غيديروا e-commerce كيكونوا كيخدموا بال website، كيقلبوا على مبيعات. كاين هنا ال instant form، يعني ديال الفيسبوك، واحد ال form كتعدلها في الفيسبوك باش كتعطيها كيدخلوا الناس، يعني ال prospects يعمروها. هنا بالنسبة للميسنجر الا بغيتي chatbot، يعني اللي غادي تجهزو يبقى يجاوب على ديك les messages ويوصلوك ميساجات في ال chat box او الميسنجر ديالك. ال instant form ديال الميساجات عاوتاني حتى هي كتعطي واحد ال form. بغيتي الناس يتواصلوا معك في الانستغرام، هنا ال call، هنا ال application، الناس اللي عندهم ال application. حنا غالبا كنخدموا يعني بال website بلا ما نطولوا يعني. Voilà، غادي نجيو ليه هنا كنختاروا البيكسل ديالنا. Voilà، هنا كنختاروا البيكسل ديالنا اللي déjà كيكون créé. الفيديو الفوق راه مشروح فيه كيفاش كنكريو البيكسل، كيفاش كنربطوه بالموقع ديالنا او بال store ديالنا. هنا كنكريو يعني نختاروا ال event اللي باغي نخدموا عليه، ال event يعني الحدث اللي باغي المستخدم انه يديرو. هاد ال event حتى هو الفيديو ديالو راه الفوق كيفاش نكريو ال event. حنا غادي نختاروا ال lead. Voilà، بعد ما اخترنا ال lead كنزلو لهنا، هنا ال budget وال scheduled، يعني هنا كيفاش غادي نحددو ال budget ديالنا. بالنسبة لل test الا كنا غنديرو deux ad sets، غادي نختارو فقط $5 غير باش نتيستيو ال produit ديالنا واش خدام ولا ما خدامش. كتبقى لنا هادي ال start date، هادي هنا يعني من الاحسن ديما كنديرو هنا 23. علاش كنديرو 23؟ Voilà، كنديرو ل 11، عفوا، ل 11، وهنا كنديرو 50 مثلا. Voilà، هنا يعني كنقولوا الفيسبوك هاد الحملة الاعلانية غادي تبيبليا انطلاقا من 11. علاش؟ باش كتبدا لنا النهار جديد من 12 الليل الفوق باش كتكونسومي. اما الا طلقناها في نص النهار غادي تضيع علينا النهار كامل، غادي تحسب لينا budget ديال 5 دولار غادي تقطع، ولكن ما غاديش نستافدوا النهار كامل. لهذا كنطلقوها دائما من 12 الليل او قبل 12 بقسماين. هنا الا كنا كنتيستيو نقدروا نحددوا مثلا يومين ولا 3 ايام. غادي نديروا التاريخ ديال النهاية مثلا حتى هو كنديروا 11 و 59. Voilà، كنديروا 11 و 59. Voilà، هنا ما تنساوش تعدلوا هادي PM، يعني PM هي ديال العشيه. وهنا كدير كتختار، pardon، هنا كتختار النهار اللي بغيتي توقف فيه الحملة الإعلانية ديالك. Donc حنا غالبا ما كنحدوش هادي، يعني كتبقى تراقب الحملة الإعلانية، تشوف تقدر تكون خدامة مزيان، ما غاديش نحتاجو نوقفوها. ديما كنحيدو هادي. Voilà، هنا المنطقة او هاد la colonne هادي خاصة بال audience. ال audience كما كتلاحظوا نقدروا نكريو new audience، يعني من جديد. نقدروا هنا نستعملوا واحد ال audience déjà كنكونوا مكريينه. باش نشوفوا كيفاش كنكريو audience جديد، شوفوا الفيديو اللي الفوق كيفاش كنكريو واحد ال audience جديد اللي غادي يبقى لنا عندنا هنايا. Voilà، باش ما نبقاوش كل مرة كنقادو. على سبيل المثال، بلا ما نمشيو للفيديو غادي نشوفوا. Voilà، هنا نقدروا نكريو واحد ال audience جديد وغادي نديرو له save، ومن بعد غادي نبقاو نلقاوه هنايا. ديما غادي نتارجيتيوه غير من هنا، مابقاش كل مرة كنكريو واحد جديد. هذا الشيء غير في اطار تسريع العمل. Donc هنايا بالنسبة لاستهداف ال test كنخليو المغرب كامل، ما كنقيسو حتى شي حاجه. هنا في العمر كنخليو كلشي كما هو، الا الا كنا عارفين ال produit ديالنا واش صالح للعيالات ولا للرجال. هنا كنقدروا من départ في ال test نشونجيو هادي، pardon. Voilà، هنا include people who match، يعني هنا detail target. هنا كنجيو مباشرة كان اكسكليديو الناس اللي عندهم ال page ديال les Facebook page admin. Après كنزيدو business page، voilà، admin حتى هما. نقدروا نزيدو عاوتاني ال payment، الناس اللي خلصوا الفيسبوك خلال هاد 180 يوم. نديرو ال payment payment. نقدروا هنا نضيفو payment user. Voilà، business، ولا نديرو 180 day، 180. Payment page. ولا نزيدو فيسبوك payment فيسبوك Voilà، هادو فيسبوك payment user في 90 day، خلال 90 يوم. هكا باش نتفاداو ال concurrents ديالنا ما يشوفوش ال produit ديالنا. donc الا كنا حنا اول مرة غادي نتيستيو ال produit وما بغيناش الناس يعني يشوفوه حتى نسكيليو فيه ويستافدوا منه، يعني هما غادي يطيحوا عليه، يعني هما غادي يطيحوا على هذا ال produit ديالنا، ضروري ما غادي يبان عندهم اجلا ام عاجلا. ولكن غادي نحاولوا ما امكن نبعدوا علينا شوية les concurrents باش نخدموا في راحتنا واحد شويه، نستافدوا من ال produit حنا الاولين، نسكيليو فيه بعدا، ومن بعد الا بغاو ياخذوه les concurrents ماشي مشكل، لان الشر لا بد منه. voilà، هنا هذا هو ال test. غادي ندوزو دابا next، الخطوة الثانيه. هنا غادي نجهزو ال ads ديالنا. هنا دوينا مع الفيسبوك في ال ad set، قلنا ليه فين غادي توصل لينا، يعني قلبنا على ال target ديالنا، فين بغينا هاد ال message اللي غادي نعطيوه في ال ads لمن بغينا يوصل. كما قلنا اخترنا الجمهور المستهدف، الفئة العمرية وداك الشيء. حنا خلينا داك الشيء حيت كنتيستيو دابا، خليناه هو يعطينا الناس اللي غادي يتفاعلوا مع المنشور ديالنا، ومن بعد عاد غادي نوبتيميزيو حنايا وغادي نحسنوا الحملة الاعلانية ديالنا انطلاقا من داك البيانات اللي غادي يعطينا الفيسبوك. donc حنا دابا فقط قلنا له فين بغيتي عدينا هذا ال message هذا، غادي توصلوا لينا لهاد الناس اللي جهزناهم في هاد ال ad set. donc ال message دابا اللي غادي نعطيو للفيسبوك شنو هو؟ هنا خصنا نكتبوا داك ال message. اول حاجة غادي نديرو contrôle V، l'hachoir texte lead. donc حنا عندنا l'hachoir، هنا غادي تختار ال page مثلا اللي باغي تخدم بها. كيكون عندك هنا بزاف د les pages، مثلا حنا نخدمو بهادي. voilà، كتسيليكسيونا هنايا. voilà، هادي multi adverts ads كنحيدوها بلا ما تسولوني علاش، لان هنا في ال ad preview كيكون واحد المشاكل كيظهروا هنايا، غير باش ما يعرقلوكمش. حتى الا بقات ماشي مشكل، راه غادي يخدم ال ads. donc انا هنا كنحيدها. بالنسبة لهنا عندنا add media، هنا نقدروا نزيدوا الفيديو ولا ال image ديالنا. كما كتشوفوا هنا جوج الحويجات نقدروا نختاروهم. هنايا غادي نختاروا حنا الفيديو، دائما كنديروا اعلان فيديو. غادي نختاروا هذا الفيديو هذا وغادي نديرو next. voilà، هنا كيعطيك les vidéos كيفاش غيبانو في ال original هنايا في ال feed وفي stream وفي ال column right وفي search، في stories ديال الفيسبوك. المهم هادو كيفاش كيقول لك كيفاش غيبانو. انا بعد مرة كتعطيك هنايا كيقول لك recommendation، هنايا الا بغيتي مثلا يبان مزيان في هاد ال placement خصك يعني يكون عنده هاد المقاس 9 على 16. تقدر تسيليكسيونيها كيفاش غادي يقطع لك من الفيديو باش يبان مزيان. لكن حنا دائما كنخليوها. من الاحسن الا كنتي كتخدم يعني بال Adobe Premiere من الاول غادي دير فيديو بهذا المقاس وفيديو بهذا المقاس هذا، كل فيديو غادي تحط ليه المقاس ديالو، هنا 1 على 1 وهنا 16 على 9. يعني هاد المقاسات تحفظهم، كاينين غير ثلاثة اللي كيخدموا، واحد المجموعة هنايا ديال placement وهنا واحد المجموعة ديال placement 9 على 16. قيدوا عندك، غادي تلقاو في ال Adobe Premiere ولا اي éditeur اللي غادي تخدم به، سواء Camtasia ولا Wondershare ولا Adobe Premiere، غادي تلقى فيهم هاد المقاسات هادي. فاش تجي تصدر الفيديو غادي تلقى هاد المقاسات كاينه 16 على 9، 1 على 1 و 9 على 16. voilà، غادي نديرو next هنايا، ما كيهمناش هادشي. voilà، من بعد ما تحمل الفيديو نقدروا نشوفوا هاد المسائل ديال ال thumbnail، نديرو edit. كما كتلاحظوا هنا بالنسبة لثلاثة ديال ال placement، وكل placement فيها واحد مجموعة ال placement داخل منها. كما كتلاحظوها هما كيبان لتحت. هنا نقدر ندير واحد صوره مصغرة لانها مهمة جدا. غنجي لهنا كتسمى ال thumbnail. الاخوان راه طفى ليا ال PC من ال charge، نسيت حيدت ليه ال charge. نكملوا. قلنا غادي نجيو لهنا لل thumbnail، غادي نكليكيو هنا وغادي نديرو نختارو manuel وغاديرو upload، يعني غادي نختارو واحد صورة مصغرة نقدروا نقادوها في اللي ما عندوش Photoshop يقدر تقادها في Canva. اللي ما يعرفش Canva راه شرحته في هذا الفيديو اخر غادي تلقاوها الفوق. donc حنا غادي نختارو، غادي تكون عندك تقادا واحد thumbnail اللي تكون زوينة او واحد miniature اللي غادي يكون فيها مثلا واحد كتكري واحد ال attention في المستخدم، باش انه يعني كدير واحد ال pause، يعني الناس كيكونوا هابطين في كيسكروليو في الفيسبوك، كتكون كتاتيري ال attention ديالهم، كتعطيهم واحد الاشارة باش انهم يشوفوا شنو مكتوب تما، يعني تكثر فيها شوية الالوان تكون كتاتيري. voilà حنا غادي نختاروا غير هادي. اللي عندك في ال PC غادي تختارها من هنا بطبيعة الحال، غادي تختار من شوف فين عندك اش من dossier حطها وتختارها. حنا déjà عندنا هادي نستعملوها. voilà كما كتشوفها هي تحطت معنا هنا، نديرو save. لان حنا هذا ما غاديش نبيبليوه، غادي نتيستي. كذلك في هادو كاملين غادي دير لهم، غادي تختار لهم صورة مصغرة، ثلاثة ديال ال placement، وكل placement قلنا غادي يكون فيها بزاف ديال placement داخل منا. غادي نديرو save. voilà الاخوان، عاوتاني هنا غادي نديرو edit، وغادي نجيو لهنا manuel upload. voilà وغنديرو save. voilà هنا قادينا ال miniature ديالنا. دابا شنو غادي نزيدو هنا؟ ال primary text. ال primary text هو واحد ال text اولا ال ad copy، واللي هي مهمة بزاف باش اننا نسوقوا المنتوج ديالنا. من بعد ما كتاثير ال attention، يعني اول حاجة كيجي عليها العين ديال المستخدم هي هاد ال thumbnail او ال miniature، هذه الصورة المصغرة هي اللي كتاثيريه. donc من بعد ما كيتاثيرا، اول حاجة كيبغي يقرا، يعني فاش كيشوف في ال ads ديالنا كيبغي يقرا. حنا غادي نحطوا ليه واحد ال ad copy. اول حاجة كنحطوا ليه المشكل اللي كيعاني منه، باش كنقيسوه، باش كنعرفوه بان هاد الشيء اللي كاين، هاد ال contenu اللي حاطين هنايا راه كيعنيك نتايا. مثلا كتحط ليه شي مشكلة اللي كيحل هذاك ال produit ديالك. donc على سبيل المثال هنا شوار، يعني المعاناة ديال الامهات ديالنا في المطبخ، يعني من التقطيع وداك الشيء، يعني كتحطوا ليهم في هاد ال ad هادي واش كتعاني من المشكل ديال تقطع البصله وداك الشيء كضرك في عينيك، واش التقطاع كياخذ لك الوقت. المهم على بحال هاد الامور هادي، يعني كتحط واحد الاشكالية، واحد الاطروحه في السطر الاول. في السطر الثاني يعني جبنا لكم الحل المثالي اللي غادي يهنيك وغادي يختصر عليك بزاف ديال الوقت، كتحط ليه هنا. وديما كتخلي ديك الاشكالية مفتوحة، باش ان الهدف ديالنا حنا من ال ad copy ماشي غير يقراها ويفهم كل شيء. هنايا كتطرح واحد الاشكالية وكتخليها مبهمة، كتثير الفضول ديال هذا المستخدم هذا باش انه يكليكي على الفيديو. كذلك في الفيديو كيكون واحد السكريبت عاوتاني، يعني خصو درس بوحدو. السكريبت كيكون مقسم على 5 تقريبا ديال المراحل في واحد 40 ثانية ولا 45 ثانية، كل 10 ثواني كنديروا فيها واحد لقطة معينة اللي كنحدوها على حسب كنستدرجوا الزبون ديالنا مرحلة بمرحلة حتى نوصلوا لداكشي اللي بغينا، هي ال call to action. donc هنا قلنا كنديروا ال ad copy. من بعد ال ad copy ضروري غادي نديروا تحت منا الرابط ديال المنتوج ديالنا، كنجيبوه من الموقع وكنحطوه هنايا تحت ال ad copy، ورقم الهاتف. علاش؟ لان فاش كتطرح الاشكال تقدر تاخذو مني هنا، الا تقتنع بداك جوج سطوره راه يقدر يكليكي. يعني ضروري دير هنا للطلب، اضغط على الرابط اسفله، سواء يجي لهنا داك الزر اللي غادي يكون ال call to action اللي غادي تكون هنا، او لا يكليكي على داك الرابط. يعني انت كتعطي بزاف اختيارات. باش هكا ما يفلتش وما يهربش من ال ads ديالك. هنا ال headline هو غالبا كنديروا فيه التوصيل بالمجان، ولا كنديروا فيه يعني المشكل اللي كيكون كيحل هذا ال produit كنحطوه هنايا، ولا كنديروا ال produit او النتيجة ديال ال produit كنحطوه هنا. وتحت منا كنديروا هاد description اللي هو غالبا كنديروا فيه حتى هو التوصيل بالمجان. الا درنا هنا مثلا السمية ديال ال produit ولا المشكل اللي كيحل، هنا كنديروا لتحت التوصيل بالمجان. كما كتشوفوا غادي نكتبوا هنا شي حاجة. كما كتشوفوا هنا ال ad copy غادي تبان لينا هنا مباشرة. هنا كيعطيك هاد ال error لان خصك دير رابط. Voilà، pardon، voilà حنا نحاولوا نكتبوا شي حاجة هنا في ال ad copy، هنا غير على سبيل المثال باش نوريكم فين غادي يبان هاد ال ad copy. حنا غادي نختارو هذا، ها هو كاين هنايا déjà عندي، غادي نديرو له add. كما كتلاحظوا هنايا نطلعو شوية الفوق، هنا كتكتب مثلا التعريف بال store، كدير هاد ليموجي هادو، مثلا هاد التحفيز هذا ديال الخصم ديال هنا. مهم كتحاول ما امكن تثير الفضول عن المستخدم. ضروري هنا كدير ال call to action من بعد ما كتهيئ الزبون باش انه يمشي مباشرة لهاد الرابط هذا. هنا كدير عاوتاني call to action واحدة اخرى. هنا تقدر دير لي هاشتاغ باش هكا ال ads ديالك يطلع عند الناس مزيان. هنا ال call to action مثلا، على سبيل المثال مثلا هنا دير hachoir مثلا ولا ايتها لعبه. حنا نديرو hachoir كما كتلاحظوا راه كتبان هنايا، هاي طلعت كاينه هنا ال hachoir. تقدر دير تحت منا التوصيل بالمجان في ال description. توصيل بالمجان. Voilà بالمجان. غادي نشوفو هنا عاوتاني غادي نلقاوها كاينه في توصيل بالمجان. Voilà هنا كنديرو الرابط ديال الصفحة اللي بغينا الناس فاش يكليكيو على هاد ال call to action. Call to action كنحددو دائما shop now. Voilà نلقاو هنايا shop now، هي او اشتري الان او تسوق الان. الا رجعنا لل ads ديالنا لتحت غادي نلقاوها هنايا، هذه ال call to action اللي غادي يكليكيو عليها باش نمشيو لل store. ولكن خصنا نديرو هنا الرابط ديال الموقع ديالنا او الصفحة اللي بغينا او landing page، صفحات الهبوط اللي بغيناهم يمشيو ليها. حنا غادي نمشيو مثلا لل store مثلا ديالنا boutique، pardon هنا غادي نمشيو لل store ديالنا باش اننا ناخدو الرابط ديال ال produit اللي عندنا. ناخدو الصفحة ديال ال produit مباشرة، ما ناخدوش ال home page. هذا هو ال produit كما كتلاحظوا، هذا ال produit ديالنا. يعني تكون déjà قادين واحد landing page، كناخدو الرابط control C وكنمشيو لل ads ديالنا كنحطوه هنايا control V. Voilà انتظروا واحد شوية، كما كتلاحظوا راه تاكتيفا. وباش نتاكدوا منه واش خدام باش ما نضيعوش الفلوس ديالنا غير هكاك. Voilà من بعد ما جبنا الرابط ديالنا لهنا غادي نتاكدوا واش خدام باش ما يضيعولناش فلوس. بعض المرة الا كان غير واحد الحرف ناقص. الى ما غاديش يكون خدام ال call to action، والناس غادي يدخلوا حتى لل store، غادي نضيعوا الفلوس في الفيسبوك وما غاديش يكليكيو وما غاديش يكومونديو. حنا غادي نمشيو دابا نجربوه. Voilà، راه خدام، كياخذنا ال produit direct. Voilà، هنا بالنسبة لهاد ال placement، كما كتلاحظوا ما خدمتش فيهم thumbnail. هنا كنديروا هاد القضية مهمة الاخوان، غنبقاو نديروا اللوغو ديال store ديالنا. علاش كنديروا اللوغو ديال store ديالنا؟ باش هكا الاعلان ديالنا باش يبان في. Voilà، كنديرو save باش الاعلان ديالنا فاش يبان في ال ad library ديال الفيسبوك، فاش يبان في ال ad library ديال الفيسبوك ما غاديش يبان لنا ال contenu، غادي يبان لهم غير هاد اللوغو كاع هو اللي غادي يطلع ليهم، وما يقدروش انهم يوصلوا ال créatif ديالنا او les vidéos، لان les vidéos كنضربوا عليهم تماره في المونتاج وكنقدوهم. ما يجيش واحد ويهزم فابور واجدين ويطلق بهم الاعلان وينافسنا بهم. هادشي علاش كنديروا هاد القضية هادي. Donc هنا كتقلب ديما على داك ال placement اللي ما خداميش. Voilà، كنظن كاينه وحده وهذه الثانية، وكنديروا هاد اللوغو ديالنا. Voilà، كيخدم غير في بلاصة وحده ديال انستغرام feed. Voilà، donc هنا قربنا يعني من الانتهاء. غير واحد النقطة هنايا، فاش كنبغيو نديبليكيو مثلا بعد ال test، غادي نلقاو هاد ال produit خدام مثلا كيجيب لنا les costs بواحد التكلفة اللي هي مزيانه، وبغينا نسكيلي وغادي نديرو duplicate، وغادي خصنا منين نديبليكيو هاد الحملة هادي نحافظوا على التفاعل ديال هاد المنشور هذا، لان فاش كنديرو duplicate كيديبليكي لنا هاد ال ad set هادي كاملة بداكشي اللي فيها، ولكن فاش كيوصلنا لل ads كيدير لنا واحد ال créatif جديده، يعني كيخلي هاد الفيديو نفسه، هاد ال ad copy نفسها، غير هو ال ID كيتبدل، يعني ما كيبقاوش les commentaires و les likes اللي كانوا في الاولى ما كيرجعوش يبانوا لنا في الثانية، ولهذا يعني كتولي هادي منافسه لهذيك الاولى. Donc باش نتفاداو هذا المشكل هذا ويوليو عندنا، يعني باش نديبليكيو هادي واحد 5 د المرات غادي يكونوا عندهم نفس ال ID، يعني نفس ال ID، نفس les commentaires ونفس les likes، وغادي يكون كنديروا يعني واحد duplicate نفس ال créatif بال ID ديالها، يعني ما كيكونش كتنافس راسها. هذا هو المغزى. Donc كنجيو لهنا فاش كنديروا duplicate كنجيو لهنا وكنكليكيو هنا، غادي نلقاو هنايا فيسبوك with comment او commentaire الا كانك بالفرونسي. دابا راه ما كايناش حيت الحملة مازال ما طلقت. فاش غادي نطلقوا هادي غادي نلقاو هنايا فيسبوك with commentaire او with comment، غادي نكليكيو عليها وغادي تاخذنا ال page ديال داك المنشور، وغادي ناخذوا ال ID ديالو اللي كيكون على هذا الشكل هذا، واحد الارقام كيكونوا في ال URL، هذاك هو ال ID، كنكوبيوه وكنمشيو كنحطوه في ال ad set اللي درنا لها duplicate هنايا. Donc ملي غنوصلوا ليها غادي نشرحوها، انا عطيتكم غير فكرة عليها دابا. غادي نحطوها فعاود غادي نكريو ad جديدة، غادي ندخلو غير نموديفيو في هذيك وغادي نحطو هنايا في used an ID ديال ال ads، وغادي نحطو داك ال ID وغادي يعطينا نفس. المهم انا عطيتكم غير هاد الفكرة علاش كنستعملوها، من بعد غادي نوصلوا ليها راه غادي نطبقوها. Donc هنا كلشي مقاد، ال placement درنا، ال call to action هي هادي. Voilà، ال call to action كما قلنا كنحطوها في جوج بلايص كما كتشوفوا، كنكونوا حاطينها حتى هنا. Voilà، كنراجعوا ال campagne ديالنا مزيان قبل ما نطلقوها باش ما يكون حتى شي خطا. كما كتلاحظوا هي راه draft دابا. Donc الا درنا publish راه غادي دير لها scheduling، يعني ما غاديش ليستا دابا، ما غاديش تبيبليا دابا، انما حتى يوصل الوقيته ديالها. باش نعرفوا هذا الشيء. غادي ننتظروا. Voilà دابا ال campagne ديالها راه غير في ال draft. Pardon، انا كليكيت على هاد علامة ال X قبل ما يكمل النشر ديالها. غادي ننتظروا ريتما يا ريتما قبل ما يهند معنا الحاسوب ونصير في مشكلة. نعم اخواني، دابا حنا رجعنا لل campagne هي هادي كما كتلاحظوا. ها هي ها شوار test lead راها scheduled. يعني شنو هي المعنى ديال scheduled؟ راه غادي تبقى حتى الوقيته ديالها وغادي تدوز في ال process. منين نوصل حنا حددنا لها غادي نمشيو لل ad set وغادي نشوفو امتى بغينا حنا تطلق، نديرو edit وغادي ننزلو لهنا. Voilà هنا كيعطيك واحد الاحتمال تقديري، مثلا $5 شحال تقدر تجيب لنا من ال lead. هنا كيعطيك 6، ما كتكونش exacte وانما كتكون تقريبية. Voilà هنا كيقول لك ما بين 3 و 11، يعني هنا في المغرب. قلنا غادي نشوفو امتى بغينا هاد الحملة الاعلانية تطلق. هنا قلنا 11:50، راه هادشي ديال يوصل لينا غادي تدوز في ال process وفي ال review، ومن بعد ما غادي يلقاو يعني ما كاين حتى شي مشكل في ال creative، ما كتخالفش السياسات ديال الفيسبوك، ال policy ديالها، كلشي عندك نقي clean. غادي اكسبتيو لك الاعلان ديالك وغادي يولي actif وبدا يكونسومي الفلوس من البطاقة ديالك. بالنسبة لكيفاش غادي ليو البطاقة، غادي يكون فيديو راه الفوق اللي غادي يكون فيه كيفاش اللي هي البطاقة البنكية ديالنا مع الفيسبوك وباش يبقى يقتطع الاستحقاقات ديالو. الى هنا كنكونوا وصلنا للنهاية ديال الحلقة. كنظن بلي طولت عليكم بزاف هذا الفيديو هذا، ولكن بارطاجيت معكم يعني بزاف ديال المعلومات. Donc هادشي اللي كاين في هذا الدرس هذا. نتلاقاو في حصة جاية ان شاء الله. ما تنساوش تدعموا القناة الرياني officiel بال clic و partage وتابوناو في la chaîne باش يوصلكم الجديد ديالنا. وتحياتي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.